كنشكركم وكنشكروا الاخوه ممثلي الانديه الحضور اللي كانوا بهم. بدايه نقدر نوضح نقطه اساسيه اللي كانت عصبه سباقه لانجازها، وهي خلق القسم ممتاز. هذه المبادره اللي جات من الاخوه ديال لجنه البرمجه مشكورين، اللي كانوا متنبئين البرامج اللي لا تستطيع على مستوى الجامعه، كنا سباقين على مستوى جميع الوسط الوالديه. الحمد لله اننا حققنا الانجاز هذه العمليه، هذه المساله مهمه جدا. النقطه الثانيه كنبغي نتوجه التهنئه للاخوه في حسنيه مسرقه وفي اجاكس تالودات على الصعود ديالهم القسم الممتاز. كيف كذلك كنتوجه التهنئه للاخوان ديال النادي البلدي القصاص والشباب أقدام، وكذلك أجيال القردان على الصعود ديالهم للقسم الثالث، وكتأسسوا في نفس الوقت النادي ديال البلدي في المحسن، وكذلك جمعيات سيكبير اللي ضحجوا القسم الموالي. فللأسف الشديد هذه القضية ما كنبغاش تكون عندنا في العصبة، كنبغيو دائما الناس يكونوا يطلعوا، ولكن كيف ما كان الحال هذه السنة العادية ديال كرة القدم. وكنتوجه بشكر جزيل للاخوه في القسم الرياضي على مستوى راديو بليس على هذه السنه لنقل اطوار قرعه مستوى القسم الثالث والقسم الممتاز والقسم الثالث، في افق اننا غنجهزوا كذلك قرعه اخرى في المستقبل ان شاء الله. بغيت نوضح مساله خارج نطاق القرعه باش تكون واضحه للاخوان. القسم الممتاز بالخصوص كنعرفوا ان جهه مسا خصات غلاف مالي لدعم الانديه وكذلك العصبه. هذا الغلاف والغلاف اللي كنقولوا الانديه فيها حساسيه اكادير اولمبيك تشيرا ايت ملول والاقسام دوات لا القسم الاول لا الثاني، وكذلك الانديه القسم الممتاز وكره القدم داخل القاعه وكره القدم النسائيه الى اخره. هذا المبلغ المالي كيتقدر ب 3 مليون و620 الف درهم، 362 مليون، فيها 40 مليون بالعصبه اللي كندعموا بها التعويضات ديال التحكيم، الباقي غيتوزع على الانديه، وهذا كتخرج منه الحصه ديال الحسنيه اللي هي 500 مليون كيوافقوا 430 مليون و 70 مليون كتاخذها شركه سونارجيس كتغطي بها المصاريف ديال الملعب، 75 مليون كل من اولمبيك تشيرا وكذلك 7 مليون. التوضيح اللي بغيت نوضح الان باش الاخوان يكونوا على بالهم من هذه الامور، النقطه فاش نوقعوا اتفاقيه مع الجهه مشكورين على هذه المبادره. شرطنا شرط بسيط وبسيط جدا، اننا غير مسؤولين على قيمه التوزيع، على مساهمه الجهه في فريق، في كل فريق. هذه العمليه ديال التوزيع او ما مدى نصيب كل فريق، المساله موكوله لجنه الشؤون الاجتماعيه التابعه للجهه. حنا فقط مسؤولين على التوزيع. فانا كنقول لكم الى اليوم، الى حدود الساعه اللي انا معكم فيها، لا زالت عصبه سوس لم تتوصل ولو بسنتيم واحد من هذه العمليه، لان فيها اجراءات اداريه شويه معقده، خاصه ان المناديب او المديرين الاقليميين الشباب والرياضه خصهم يوقعوا على الاتفاقيه لانهم طرف في عمليه. وصادفت انتقال مجموعه المناديب، ملي كنقول المناديب كنقول مندوب ديال طاطا، مندوب ديال تالودان، مندوب ديال اكادير، مندوب ديال شتوكا يتباعوا ويسكان في واحد، ومندوب ديال مدينه تيزنيت. فهادو كلهم خصهم يكونوا موقعين على الاتفاقيه. فغادينا الان مندوب ديال تالودات اللي تنقل مدينه الدار البيضاء، حنا كنتظروا يمكن غيدخل اليوم ولا غدا باش على الاتفاقيه. عاده كتجي الاجراءات الاداريه الاخرى اللي كتتعلق بالمساطير ديال الداخليه وغيرها. هذا عمليه التوقيع وهذه المساطير الاداريه كلها غير موكوله للعصبه، هي موكوله للجهه، هي المسؤول عليها. حنا مسؤولين على حاجه اساسيه وحيده فقط، وهي عمليه التوزيع. فكل ما في اي وقت وصلنا حنا بالمبادئ الماليه والملفات ديال الانديه المتواجده علينا والارقام الحسابات ديالهم، الا ونقوم بعمليه التحويل في نفس اليوم. هذا واحد كنعطي لكم باش كل واحد يكون مرتاح ومطمئن في هذه المساله. بالنسبه للموقع الالكتروني للعصبه اعتبروه هو نافذه للعصبه على الانديه وعلى المهتمين وعلى المواقع الصحفيه كلها والمناطق الاعلاميه، بمعنى ان تحيين واهتمام بهذا الموقع هو صيغه جديده للتواصل مع كل المهتمين وكل فعاليات تابعه للعصبه وكل
الانديه الاخرى حتى خارج عصبه سوس. كيجي واحد الخطوه اللي هي جديده بالنسبه للعصبه ديالنا، ماشي غير بالنسبه للعصبه ديالنا، لان العصبه ديال الضريبه سبقت ليها، هي الرخص البيومتريه. الرخص البيومتريه غادي دير قطيعه بشكل نهائي مع عمليه تزوير الرخص، لان عانينا للاسف الشديد عانينا من المساله. فالان اصبحت الرخصه البيومتريه رخصه اللي من باب المستحيلات باش شي حد اخر يزورها ولا غيرها. فلذلك انا كنتوجه للانديه اللي الان الاقسام القسم الممتاز اللي الان القرعه ديالها انتهت، باش على الاقل الملفات ديالها توجد، لان النظام البيومتري والمعلوماتي المسجل حاليا على مستوى عصبه سوس كيطلب جميع المعلومات. تدخل اي حاجه كتكون ناقصه ما غادي يعطيناش رخصه ديال الناس. لذلك اهيب بالانديه لاتمام كل الوثائق المرتبطه والمتعلقه بملفاتها الاداريه باش نوصلوا لهذه المساله ديال الرخص البيومتريه. قبل ما هذه الرخص البيومتريه اللي كنا كنعملوا السنه الماضيه والسي الحاجي اللي واحد المجهود جبار يدوي باش نقدروا نحصيو البطاقات الصفراء والبطاقات الحمراء على الاقل باش نكونوا كنحميو الانديه، فكان مجهود جبار وكان قابل للوقوع في الخطا ما بين الحين والاخر. فكانت كدوز عمليه وكدوز المراقبه ديالها والمراقبه الثانيه. الان فهذا النظام المعلوماتي اللي دخلناه الموقع العصبه سوس المرخص مصلحه الرخص غادي يسجل لنا جميع اوراق التحكيم اللي في الماتش كلهم غادي يدخلوا وغادي تسجل فيهم. كذلك البطاقات كيتسجل داكشي بشكل آلي بشكل اوتوماتيكي. الشيء اللي غادي نعلمو الاخوان باش يكونوا يردوا لي الباب، كل هذا خلقنا له العام اللي فات خلقنا له موقع الكتروني عفوا بريد الكتروني كنصح كل نادي عنده بريد الكتروني ديالو. عطينا الاسم، عطينا القن او هذاك الكود، والكود راه كل نادي بالكود ديالو يديروا حسب الخصوصيه ديالو. حنا غير فتحنا لك هذا الباب، جميع المعلومات غتنزل لكم في المواقع في البريد الالكتروني ديالكم. هادشي باش ما بقاش شي واحد يبقى يتخبى لحق لعبتي اللعاب عنده كافيرتيسمون ولا كذا ولا كذا. بما في من حتى الحكام غادي نبداو نخبروهم ان اللاعب اسم فلان اللي عنده رخصه كذا راه ممنوع عليه باش يلعب في هذيك المقابله هذه من باب الاحتياط، ماشي غير من باب الاحتياط لحمايه الانديه. لذلك انا كنطلب من الاخوان بالخصوص الكتاب العامون كانت بعض الامور كدار بشكل عفوي، هذا ما عندنا ما نذكروا عليه بشكل عفوي، هذا مساله عاديه ولكن ان تتم هذه الامور الخسيسه بشكل قصدي هذا مرفوض، ما بقاش عنده بلاصتو في العصبه. هذا الا ولف هذه العاده هذه ولف هذه المساله انا كنفضل يقلب على شي عصبه اخرى. هنا ما بقاش، حنا انتهينا مع هذه العادات. لذلك قد ما حنا كنصحوا هذه الامور كنصحوها باش نقنوا الممارسه في جو سليم وتكافؤ جميع الفرص. بغيت نذكر الاخوه على مستوى ما تقوم به لجنه البرمجه عصبه سوس والاحصائيات اللي قدامنا كتعطينا عندنا عدد المقابلات اللي تجرات، اللي كنقول عدد المقابلات كنصنفوا على جميع المقابلات بما فيها الفئات الصغرى وكرة القدم داخل القاعة النسائية الشرطية، جميع الأنشطة اللي كتقوم بها لجنة البرمجة في عدد المقابلات 3260 مقابلة. ملي كنقول 3260 مقابلة معناها 3260 حكم أو ثنائي تحكيم أو ثلاثي تحكيم، بعض الأحيان كيقدر يكون حتى رباعي تحكيم. فهناك كذلك طاقة من الطاقات التحكيمية. فهذا الموضوع ديال التحكيم فكان ما فيه بس نتجربوا الاخوان في المناطق اللي شويه بعيده، مثلا تيزنيت عندنا الخصاص تيزنيت ولا جرار، هذه المنطقه الثلاثيه هذا فلا باس. علاش انزي وجان علاش ما تكونش عندنا مدرسه في واحد المنطقه من هذه المناطق؟ كاينه مدرسه عندنا في تيزنيت الان ولكن ما كافياش. كان عندنا اشكال في المدرسه ديال تردان الان هذا العام تخرجت 26 تردان، تفتح الباب كذلك في تردان الاستقطاب او الاستقبال وفود جديده. فهذه المساله ديال التحكيم راه فيها نقص كبير جدا، وما كنقولش غير فقط كره القدم العاديه. فعلاش ما كتكونش عندنا كره القدم داخل القاعه؟ والان انتم كتشوفوا كاين واحد الصحوه على مستوى هذه المنطقه في انجاز مجموعه من القاعات، بل نقول اننا نتوفر في هذه المنطقه وفي هذه الجهه على اجود القاعات.
ولكن اجود القاعات ما خصناش البنايه، ما خصناش نشوفوا البنايه رائعه والبنايه جيده والبنايه كذا، خصنا نشوفوا ما يقع او ما يجري او الانشطه اللي كتستقطب لنا هذه القاعات. فقد ما كانت هذه القاعات كتستقطب لنا الانشطه، نبداو بهذه الانشطه الصغرى على الاقل باش تستقطب لنا واحد، نطلب واحد النيه ديال كاس العرش فيها، نطلب واحد الدوري دولي، نطلبوا كذا. فهذه المساله ديال كره القدم داخل القاعه كنتوجه الاخوه باش كذلك يهتموا بها بشكل شويه مهم وكبير جدا. عصبه سوس وصلت هذه السنه 13770 رخصه. 13770 رخصه راه ماشي رقم صغير، ماشي رقم سهل. 13770 ممارس في جميع الفئات، هذا كذلك رقم ماشي سهل، هذا رقم ماشي صعيب بالنسبه لنا حنا. ملي كنقولوا هذا الرقم ما كنقولوا رقم ممارس، يمارس في امكنه، في مجالات، في اوعيه عقاريه، في ملاعب، في قاعات. فهذا الرقم هذا بامكانه يتضاعف ويتزاد لو توفرت المزيد من البنيه التحتيه. مجهود الاخوان على مستوى الجامعات المحليه، وحنا في اتصال وفي تنسيق معهم، بل اننا اجتهدنا شي شويه في عصبه سوس واستطعنا نوقعوا واحد مجموعه من الاتفاقيات ثلاثيه مع مجموعه من الجامعات، فيها النادي والعصبه والجامعه. حتى الجامعه كتكون محميه، حتى في ذاك النطاق الجامعات كتكون عندها اتفاقيه شراكه مع النادي ديالو ومدى تدخله في مسار هذا النادي باش كيبقى النادي كيسير الامور ديالو. ولكن النادي الجامعه كتقدم واحد الدعم لوجستيكي فيما يتعلق بالبنيه التحتيه، فيما يتعلق بالدعم في النقل او وسائل النقل الى اخره. ملاحظه اخيره باش تكونوا على بينه منها، وهو ان البرمجه او الاخوان في البرمجه يساهمون في تخصيص منح للانديه بطريقه غير مباشره. قد ما استطعنا باش نقلصوا المسافات اللي كتقطعوا، فراه لجنه البرمجه ساهمت في توفير مصاريف، هذا في حد ذاته يعتبر منحه. فالتقسيم ديال القسم الثالث الى شطرين، فاحنا حسبنا لقينا واحد الشوط غادي يقطع 1320 او 1132 كيلومتر، واحد غادي يقطع 1160 كيلومتر. ما كاينش شي فرق بيناتهم. وقصدنا باش ما كان جوج الانديه في القردان، وحده كتكون داخله وحده كتكون خارجه، باش على الاقل كنضمنوا للناس ديال القردان. انا كنعطي نموذج غير مثال، كنضمنوا الفرجه كتبقى مستمره في هذاك الملعب، وما كنخليوش الاكتظاظ وما كنخليوش ذاك الاصطدامات وكنخليو كذا. فنعاود نذكر الاخوان انه للاسف الشديد وقعوا مشاكل السنه الماضيه، مشاكل ما بين بعض الانديه، وهذه المشاكل كتولي في حسابات. وقعت عندك في الذهاب، فراه ترجع عندي في الاياب باش نصفي معاك. فالرياضه ما دارتش لهذه القضيه. الرياضه اللي كنسيروا ماشي لهذا العمل، الرياضه اللي كنسيروا بغيناها تكون، الله يخليكم، بغيناها تكون وسيله للتعارف، وسيله لربط العلاقات، وسيله للانفتاح على ذوك الشباب، يجيونا الشباب ديال هذه المنطقه اللي عندها ديالهم يشاهدوا اللي عند الاخرين، وبالترحاب هذو ما كنديروش واحد القضيه اللي كيديروا في كره القدم المستطيله في الريغبي. الريغبي اجباري بعد مباراه كيسميوه الشوط الثالث، تروازيام ميطون، اجباري. هذا الشوط الثالث شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه اللقاء ما بين هذوك اللي كانوا كيحتكوا بداك العنف وبديك القوه في الملعب، كيتلاقاو وكيجلسوا في واحد الاطار، يحبوا واحد الاطار رياضي، سلوك حضاري. وهذا هو اللي بغيناه باش يسود في الرياضه ديالنا في هذه المنطقه دي. ما بغيناش يسود عندنا شي حاجه نسموها شغب وشي حاجه في هذه المنطقه. كنشكركم مره اخرى، شكرا.